ماما، يلا قومي يا ماما، شوفي شو عم أعمل لك، كنزة كتير حلوة. كنت متمناية أعمل لك كنزة ملونة، بس يا حسرة ما بقي غير هاللون. خسرنا كتير شغلات بهالبلد، مو بس الألوان، ومع هيك بدي وقت تلبسيها تكوني أحلى بنوتة بالعالم. قومي الله يخليكي.